امتع فرقه في الدور المغربي هي الرجاء، لا من ناحية الجمهور لا من ناحية الكره. والله ما يمكن نتخيلوا البطولة بلا رجاء. الجمهور هربان من الارجنتين، الفرقة هربانه من الدور الانجليزي، والجمهور كامل توحش يشوف هذا الابداع هذا. ما يمكنش، الفرقة كلها كانت حاضره اليوم. الرجاء ربحات الفتح ب4-1. عرفت شكون هي الفتح؟ راه من اعظم فرق اللي كاينين في المغرب. الرجاء بينات الفتح وكانها كتلعب مع الدراري الصغار. برافو فاضلو اللي عطانا هاد اللوحة الفنية هذه في ظرف شهر ونص. تخيل معايا فرقه شهر ونص ما لعباتش الكره، ما لعباتش شي ماتش رسمي، جات وعطاتنا هاد اللوحة الفنية هذه ديال هاد الماتش هذا المتكامل. اللي كنتمنى انا شخصيا هو ان الرجاء تبقى على هذا ال rythme هذا الا بغات تدي البطولة. البطولة غادا وكتزيان. الرجاء دابا مصنفه هي الثانية في الترتيب بفارق نقطة على المغرب فاسي. هذه هي الرجاء اللي كنعرفوا. كنتمناو من المكتب المسير حتى هو يدير الخدمة ديالو ويبقى على قد الكلمة ديالو ويعطي اللعابه المصاريف ديالهم في الوقت ديالو، باش ما نشوفوش حتاني شي سيناريو ولا شي دراما في الاخر ديال البطولة. شكرا للطاقم التقني اللي عطانا هذه اللوحة، شكرا للجمهور ديال الرجاء اللي عطانا اللي بدعنا في هذا الماتش هذا، شكرا لجميع المكونات ديال الرجاء. وما تنساش commenter تابونا ديما رجاء.